اشترك في القناة وفعل زر الإشعارات، وأيضا لا تنسى دعمنا بلايك. وليدي، راك تشوف هذو الكاشيات؟ اليوم راح تاكل منهم حبه واحده، ماكش راح تقدر تكذب، راح تقول الحقيقه. يا انا صاري، كيفاش راح ندير انا؟ هي يا بابا، وراها المشكل. هاك تراها وليدي، جرب. انا تشوف يا بابا، نجرب. السؤال الاول يقول: الدراهم اللي كنت نمدلك فيهم واش كنت دير بيه؟ Donc يا بابا كنت نصرف على البنات شويه كاشيات، راك تعرف. اشترك في القناة وفعل زر الإشعارات، تبع في وأيضا لا البنات. تنسى دعمنا بلايك. وش بغيت نتبع؟ مثلا نتبع الاولاد. ايه، اليوم مودك صح. السؤال الثاني يقول: كيما كنتش انا مدلك في الدراهم اللي كنت تجيب فيهم؟ نبيع الكاشيات ب les détails منا مني، راك تعرف يا بابا، naviguer. هاك جربت راها بابا، حتى ما نعرف، قلنا بالك صار هكا. ما صدقش باباك، انا ما نكذبش. شوف يا بابا، السؤال الاول يقول: وش كنت تخدم بكري؟ شكون قال لك انا باباك؟ اشترك في القناة وفعل زر الإشعارات، وأيضا لا تنسى دعمنا بلايك. يا خاوتنا، ما عليكم غير ديروا لنا j'aime و commentaire و abonner شباب كيما نتوما، وتستناونا في فيديو جديد ان شاء الله. الفيديو الجاي راح يكون بزاف شباب على هدايا ان شاء الله. ديروا لنا abonner.